السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نكملوا فيه الشرح ديال لو موديل استراتيجي اندستريال ديال ايسيس. اخر حاجه كنا شفناها في الفيديو الفايت هو الديفينيسيون ديال لا استراتيجي اندستريال. في هذا الفيديو غادي نبداو في نيفو هيرارشيك دو ديسيزيون. اول حاجه غادي نشوفوها هو التعريف ديال لو سيستيم دو ديسيزيون. Le système de décision se charge des prises de décision qui contrôlent et organisent l'activité de l'entreprise. يعني هذا لو سيستيم دو ديسيزيون هو المسؤول عن اتخاذ القرارات اللي كتراقب وكتنظم لينا واحد لاكتيفيتي دو لونتربريز. من بعد كومبلكسيتي دي ديسيزيون ا بروندر، يعني دوك التعقيدات اللي ممكن نلقاوها او نواجهوها فاش نبغيو ناخذ مجموعه من القرارات. هنايا غادي نشوفوا جوج الانواع من لو سيستيم. اول حاجه كاين عندنا لو سيستيم رياكتيف، يعني واحد النظام تفاعلي pour permettre de s'adapter aux alliés externes et internes. هذا لو سيستيم رياكتيف كيعاون لونتربريز باش تزيد تتأقلم مع المخاطر الداخليه والخارجيه اللي ممكن تواجهها في لونفيرونمون ديالها. من بعد كاين عندنا لو سيستيم انتيسيباتيف، يعني هو واحد النظام توقعي مبني على مجموعه من التوقعات pour prendre en compte les norties du système. يعني هذا لو سيستيم انتيسيباتيف كياخذ في عين الاعتبار لي نورتي السيستم. لي نورتي السيستم كنقصدوا بها داك القصور الذاتي اللي ممكن يكون عندنا في السيستم او ما يعرف بالجمود، et assurer la cohérence des décisions vis-à-vis des objectifs appelés long terme. يعني هذا لو سيستيم انتيسيباتيف كيضمن لنا واحد لا كوهيرونس، يعني واحد التناسق ما بين لي ديسيزيون وما بين لي زوبجيكتيف اللي كيكونوا عندنا سور لو لونغ تيرم. دابا غادي نشوفوا 3 نيفو دي ديسيزيون على حساب الموديل ديال ديغور أونسوف. كاين عندنا اول نوع ديسيزيون استراتيجيك او ممكن نقولوا نيفو استراتيجيك. كاين عندنا كذلك نيفو تاكتيك ونيفو اوبيراسيونيل. كل نوع غادي نشرحوه بوحدو يعني بشكل تفصيلي باش نفهموا شنو كيوقع على مستوى كل نيفو. اول نيفو غادي نبداو به هو لو نيفو استراتيجيك. هذا النيفو استراتيجيك سو سون لي ديسيزيون بريز ا لونغ تيرم، يعني هو مجموعه من القرارات اللي ممكن تاخذوها على المدى البعيد sur le long terme. Détermine la stratégie de l'entreprise et conditionner son avenir. Détermine la stratégie de l'entreprise يعني كيحدد لنا ديك لا استراتيجي اللي غادي تخدم بها l'entreprise et conditionner son avenir، يعني كيدير لنا واحد الصياغه للمستقبل ديال هاد l'entreprise. Elle porte essentiellement sur la gestion des ressources durables، يعني كيهتم بواحد الشكل اساسي فقط بالجيستيون دي ressources durables، يعني إدارة المصادر المستدامة afin que celle-ci soit toujours suffisant، يعني باش تكون ديما كافية عندنا pour assurer باش نحققوا واحد la pérennité de l'entreprise، يعني واحد الدوام هذا يعني الاستمرارية ديال ديك l'entreprise. Les ressources فيز بوفون اتر، يعني هاد لي ريسورس اللي كنا ذكرنا في هاد العريضه اللي قبل اللي قلنا لي ريسورس ديغابل. هنا قال لك هاد لي ريسورس ديغابل ممكن يكونوا يعني بوفون فيز بوفون اتر دي ماشين، ممكن يكونوا آلات او لا دي زون يعني دي سالاريي ولا لي كولابوراتور او لا دي انفورماسيون يعني معلومات او دي دوني تكنيك يعني معطيات تقنيه. Ces orientations restent globales، يعني هاد التوجيهات ديال لو نيفو استراتيجيك راه كتبقى شامله et peuvent s'établir sur une période de quelques années، يعني ممكن نأسسوها في واحد المده زمنيه ديال بعض السنوات. هاد لي زوريونطاسيون اول حاجه كاين عندنا فيها لو بلان استراتيجيك، يعني دوك المخططات الاستراتيجيه. prévision économique يعني التوقعات الاقتصادية. planification du ressources humaines يعني تخطيط المصادر البشرية. آخر حاجة planification du vente et du profit يعني تخطيط المبيعات والأرباح. niveau de la décision
عندنا هنا كنقصدو بهذا لو نيفو دو لا ديسيزيون في هذا النيفو استراتيجيك، يعني الفئه المستهدفه في هذا النيفو استراتيجيك، يعني شكون اللي كيخدم في هذا النيفو. هنا قال لك لا ديريكسيون جينيرال هي اللي متعلقه بالنيفو استراتيجيك، يعني هي اللي كتقاد هذاك، يعني كتحدد لينا لا استراتيجي، كتشوف دوك لي ريسورس ديرابل واش كافيين باش نضمنوا الاستمراريه ديال لونتربريز ايتترا. دونك قلنا لا ديريكسيون جينيرال كي سوكيب دو لا جيستيون استراتيجيك، يعني هي اللي كتهتم بلا جيستيون استراتيجيك. في لي نيفو داغريغياسيون هذا النيفو استراتيجيك بطبيعه الحال عنده واحد لو نيفو بلو زيلفي، يعني مرتفع بزاف. دابا غادي ندوزو للنوع الثاني اللي هو نيفو تاكتيك. Ce sont les décisions prises à moyen terme، يعني هما دوك القرارات اللي كنتاخدوهم على المدى المتوسط، يعني sur le moyen terme. assurer la liaison يعني هو كيشكل واحد الرابطة، يعني واحد يعني كيربط لنا ما بين جوج د الحوايج او لا صلة ربط ما بين لو نيفو استراتيجيك، يعني داك النوع الاول اللي يلاه شفنا، و لو نيفو اوبيراسيونيل. النيفو اوبيراسيونيل هو النوع الثالث غادي نشوفو. garantissant ainsi la cohérence des actions menées، يعني كيضمن لنا كذلك واحد لا كوهيرونس، يعني واحد التناسق ما بين هذوك لي زاكسيون موني، يعني ما بين هذوك الانشطه اللي غادي نخدموا بها. Ces décisions contrôlent la bonne adéquation des ressources disponibles à des charges engendrées par les commandes ou les prévisions, mais sans modification profonde de la structure et de fonctionnement de l'entreprise. يعني هاد لي ديسيزيون كيراقبوا دوك لي ريسورس ديسپونيبل، يعني المصادر المتاحه، وكيراقبوا لينا كذلك لي شارج اللي ناتجين على الكوموند. لي كوموند هما الطلبات ديال لي كليون، و لي بريفيزيون. لي بريفيزيون هنايا قصدوا بهم دوك قصدوا بهم التوقع ديال شحال ديال لي كوموند ديال لي كليون اللي غادي يكونوا عندنا. دونك كما قلت في الاول هاد لي ديسيزيون كيديروا واحد لا كونترول على لي شارج و لي ريسورس باش يشوفوا واش كافيين، مي سون موديفيكاسيون بروفوند دو لا ستركتور، يعني بلا ما نديرو حتى شي تغيير عميق في لا ستركتور، يعني في البنيه او لا في الفونكسيونمون، يعني الوظيفه او الخدمه ديال هاد لونتربريز. Les cadres intermédiaires traduisent les plans à long terme en plans opérationnels. Les cadres intermédiaires هما les responsables اللي كيكونوا في واحد l'entreprise، يعني المسؤولين يقدروا يكونوا مدراء، يعني لي ديريجون. المهم هاد لي كادر انترميديير شنو كيديروا في هاد لو نيفو تاكتيك؟ traduisent les plans à long terme en plans opérationnels، يعني كيترجموا لينا هادوك لي بلان اللي كيكونوا سيغ لو لونغ تيرم كيترجموهم للو بلان اوبيراسيونيل. اي سوكيب دو لا بلانيفيكاسيون ا كور تيرم، يعني كيهتموا بالتخطيط على المدى القصير سيغ لو كور تيرم. اي دو كونترول دو لوتيليزاسيون دو ريسورس فينانسيير اي هيومان، يعني هاد لي كادر انترميديير كيراقبوا لينا لوتيليزاسيون، يعني الاستعمالات في دوك المصادر الماليه والبشريه. هادشي كامل اللي قلنا راه هو الشرح ديال واحد المفهوم اللي هو لا جيستيون تاكتيك. يعني فاش تسمعوا ديما لا جيستيون تاكتيك يمشي بالكم بلي راه كاينين هذوك لي كادر انترميديير اللي خصهم يحولوا لينا هذوك لي بلان اللي كيكونوا سيغ لو لونغ تيرم لي بلان اوبيراسيونيل، وكيديروا واحد التخطيط اللي كيكون سيغ لو كور تيرم، واخر حاجه كيديروها هي كيراقبوا الاستعمالات ديال دوك المصادر الماليه او البشريه اللي كيكونوا عندهم. هادشي كامل يعني هاد الخدمه كامله سميتها جيستيون تاكتيك. Il s'agit de formuler des budgets, des procédures, des règles et des tactiques pour implanter les stratégies arrêtées par la direction. يعني هاد لو نيفو تاكتيك كيتعلق بواحد الصياغه ديال لي بيدجي، يعني الميزانيات ديال واحد لونتربريز
et les procédures يعني الاجراءات اللي ممكن ديرها هاد لونتربريز et les règles يعني القواعد اللي خاص تلتزم بها وتحترمها et des tactiques يلا شرحناه يعني خاصها تقاد هاد تاكتيك pour implanter les stratégies يعني باش تنفذ هاد لا استراتيجي اللي دارتها لا ديريكسيون يعني الاداره. Le niveau tactique, c'est au niveau de gestion, niveau tactique ou fonctionnel. بالنسبه للنيفو دو ريسبونسابيلتي يعني هنا الفئه اللي متعلقه تخدم في هذا لو نيفو تاكتيك هما لي كادر انترميديير كيما شفنا راه قلنا كيترجموا لنا لي بلان ا لونغ تيرم لو بلان اوبيراسيونيل وكيهتموا بالبلانيفيكاسيون سور لو كور تيرم وكذلك يعني كيراقبوا لوتيليزاسيون ديال لي ريسورس ديالهم. لو نيفو داغريغياسيون موان ايلفي كيما شفنا هنا عكس لو نيفو استراتيجيك اللي قلنا بلوز ايلفي يعني مرتفع بزاف. هاد لو نيفو تاكتيك العكس موان ايلفي يعني منخفض بزاف. نيفو انترميديير يعني هو كيلعب واحد الدور ديال الوسيط كيما قلنا راه كيشكل واحد صله ربط ما بين لو نيفو استراتيجيك وما بين لو نيفو اوبيراسيونيل. دابا غادي نشوفو اخر نوع في هاد لو بيراميد ديال انصوف اللي هو لو نيفو اوبيراسيونيل. هنا في لو نيفو اوبيراسيونيل عندنا ديسيزيون بريز ا كور تيرم يعني هما دوك القرارات اللي كنتاخدهم سور لو كور تيرم. assurer le lancement des activités et la flexibilité nécessaire à la bonne conduite de l'activité. يعني هاد لو نيفو اوبيراسيونيل كيضمن لينا الانطلاقه ديال هادوك لي زاكتيفيتي اي لا فليكسيبيليتي نيسيسير يعني المرونه لا فليكسيبيليتي هي المرونه ضروريه على بون كوندوي دو لاكتيفيتي يعني باش نجحو في تسيير هاد لاكتيفيتي à partir des objectifs stratégiques les responsables intermédiaires هنا ردوا البال يعني سواء قلنا لي ريسبونسابل انترميديير او لي كادر انترميديير يعني نفس الحاجه. الا اصلا شفنا هاد لي كادر انترميديير قلنا هما اللي كيديروا الترجمه ديال هذوك لي بلان ا لونغ تيرم على شكل بلان اوبيراسيونيل في لو نيفو تاكتيك. المهم هاد لي ريسبونسابل انترميديير شنو كيديروا هنا في هاد لو نيفو ديكلين سي اوبجيكتيف استراتيجيك اون اوبجيكتيف انترميديير يعني كيقسموا لينا هذوك لي اوبجيكتيف استراتيجيك كيقسموهم على شكل اوبجيكتيف انترميديير يديفينيس ان بلان داكسيون ادابتي وكيحددوا لينا واحد لو بلان يعني واحد المخطط اللي يكون مزيان او لا ملائم. لو بلان داكسيون définit à court terme les activités qui seront faites يعني هاد لو بلان داكسيون اللي حددنا كيورينا شنو هما لي زاكتيفيتي اللي خصنا نديرو sur le court terme pour obtenir les objectifs qui se sont fixés يعني باش كيورينا هادوك لي زاكتيفيتي اللي خصنا نديرو sur le court terme باش نحققوا هادوك لي اوبجيكتيف اللي ديجا فيكسينا. هنا راه الا لاحظتوا باش ما يتخلطوش لكم الامور راه في لو نيفو استراتيجيك كنحددوا لا استراتيجي اللي بغينا نخدموا بها ككل. فاش كنجيو في لو نيفو تاكتيك قلنا كيكون عندنا لو بلان ا لونغ تيرم خصنا نحولوه لو بلان اوبيراسيونيل. هنا كتجي الخدمه ديال لو نيفو اوبيراسيونيل اللي كيحدد لينا بالضبط هادوك لي زاكتيفيتي اللي غادي نديرو سور لو كور تيرم يعني بواحد الشكل يومي يكون كوتيديان كيجزء لينا بحال هذيك لا استراتيجي كنقسموها على هاد لي نيفو. في الاول كانت يعني غير مجرد مخطط فاش كتجي كتوصل في هاد لو نيفو اوبيراسيونيل يعني كتقسم على شكل دي زاكتيفيتي اللي ممكن نديروها بشكل يومي. هنايا au niveau opérationnel intérêt à l'accomplissement des tâches précises et quotidiens efficacement dans le but de satisfaire les plans de l'entreprise. يعني هنايا intérêt à l'accomplissement يعني الاهتمام بتنفيذ هذوك لي tâches précises et quotidiens يعني المهام اللي حددنا او اللي غادي نديروها بشكل يومي efficacement
dans le but de satisfaire les plans de l'entreprise، يعني بهدف تلبية هذوك المخططات ديال l'entreprise. هنا لو نيفو دو ديسيزيون، يعني الفئة المتعلقة بهذا لو نيفو اوبيراسيونيل هما لي زوبيراتور. دابا غادي نشوفو ديفيرونسيا لا ديفيرونس ما بين هاد لي 3 نيفو. اول ديفيرونس كاين على مستوى لوريزون، يعني في الافق. ثاني اختلاف كيكون في لو نيفو دو ريسبونسابيلتي دي ديسيدور، يعني هذا المستوى ديال المسؤوليه ديال صانعي القرار. من بعد نيفو d'agrégation des informations utilisées. واخر حاجه كاينه l'incertitude régnant sur les données manipulées. يعني فاش كيكون عندنا واحد الشك بخصوص هذوك لي دوني مانيبول اللي هما البيانات اللي كنعالجوهم.